الإيمان والرضا وصدح بالقرآن فيه الرحمة والغفران والرضا ياشب الإيمان والرضا وصدح بالقرآن فيه الحق فيه النور فيه الرحمة والغفران أتل الستر والصدر والقرآن والعمر والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران والرضا ياشب الإيمان والرضا وصدح بالقرآن فيه الحق فيه الرحمة والغفران أبدا لا يعلوك أبدا لا ينشر أبدا لا يعلوك أبدا لا ينشر أنزله وهاب رب التواب الرضا يشب الإيمان والرضا وصدح بالقرآن فيه الحق فيه الرحمة والغفران تلقى الخير والأجر وتحرر فيه الإنسان تلقى الخير والأجر وتحرر فيه الإنسان والرضا يشب الإيمان والرضا وصدح بالقرآن فيه الحق فيه الرحمة والغفران